Bonjour. Je sais que tu sais. Et tu sais que je sais. Et aujourd'hui, je vais rêver avec vous. Rêver comment? Ah ben, on peut rêver de tout. Et aujourd'hui, je veux rêver que je construis un immeuble. C'est énorme. ولكن حتى بيتك الناس غمض عينيك وبقى تحلم وتقول حبيت نبني عماره وما عندك تافل شي حلم معايا شي شويه. Est-ce que c'est possible? Oui, c'est possible. Mais moi, je vais rêver dans la réalité. Et je vais faire découvrir des choses invraisemblables. Alors, pour construire un immeuble, ouais. ماشي تجي وطلع هكذا ودير بريد-شوسي لا كاف ليطاج بروميير دوزيام تروازيام كاتريام ما نمشيوش حتى الفوق نحلموا غير بتخوا زيتاج ار بلس ار بلس 3. Qu'est-ce qu'il vous faut d'abord? Il faut acheter le terrain. Et si vous devez l'acheter, vous devez payer la TVA. Vous devez payer la conservation foncière. Vous devez payer l'enregistrement, le timbre. Et dans ces conditions, الدولار ربحت معاك شي شويه خدات فليسات معاك النهار اللي جيتي تشري التيران. كون متيقن بانه دات معاك واحد الحصيصه مزيانه. هذاك التيران اللي شريتيه مولاه اللي باعوا لك ما خرجش من الجلسه. خصو يصوبلو لي غوت، خصو يصوبلو لي زيغو الماء الحار، خصو يدخلو الضو والماء، خصو يعيط لي جيومتر، خصو يعيط لهادوك اللي غادي يدخلوا التليفون انترنت. دونك من قطيع هاد الارض اللي كان تيحلم بها بنادم رجعت قطوع هاد الارض ثمنها غليظ. وشكون اللي عاود تيربح فيها مزيان؟ معلوم يمكن غادي يكون تيربح فيها مول الارض، ولكن اللي رابح فيها هي الدوله ما عملت حتى حاجه. يلاه تتعطيك الوريقه تمشي لاجونس اوربان بعدا باش يقول لك هذاك المحل تيمكن يتجزا، ومن تما تمشي لا كومين رورال ولا لا كومين اوربان، ومن تما عاد تمشي لا كونسيرفاسيون فونسيير. شحال ديال المراحل تدوز، ومنين تنشري داك القطعه د الارض عرف بان غادي نخلص عليها تسجيل المحافظه. دونك الدوله عاود تاخذ. غادي نقول بسم الله توكلت على الله غادي نبني العماره، خصني ندير لها ان بلون كوتي. دونك غادي نعيط للمهندس لو جيومتر غادي يصوب لي البلون كوتي، عاود تنزل له فليسات. عاشو شحال الناس عاشوا من هاد العمليه ديال بنايه عماره ومازال عاد غادي نبدا نقول بسم الله. مي غادي نقول تقررت باش نبني تنمشي نعيط للارشيتكت الاول، الارشيتكت اللي تيصوب لي البلان. ولكن ما كافيش، خصك الارشيتكت دو بيتون ديال الحديد اللي غادي يعطيك السواري واللي غادي يضمن لك بانه داك السواري غادي يهزوا العماره. وإلا ما عطاكش البلون دو بيتون ما يمكنلكش تبني. ومني غاد تعمل هادشي كله تدير لو بيرو ديتود اللي غادي يراقب على داك البني. ها ثلاثه ديال العود ديال الاسر ولا ثلاثه د العائلات ولا ثلاثه ديال لي سوسيتي دخلوا وبدا تيصوروا الفلوس معاك. Une fois que tu as obtenu l'autorisation de construire من la commune urbaine ou la commune, après la bénédiction de l'agence urbaine هادشي كله موظفين تيتخلصوا من الدوله، ولكن تتخلص انت الضرائب باش عاد تعطيوك داك الورقه باش تبني الاذن بالبناء. عاد تاخذ داك العكيكز وتقيد ارشيتكت اوتوريزاسيون. ولا مشيتي تبني بلا قانون غادي يجيو يهدموا لك وغادي يجيو توحل معاهم. دابا دخلنا للمرحله عاد ديال البني، غادي نقولوا بسم الله. غادي تعيط للطشرون. الطشرون عنده شركه حتى هو ملزوم باش يخلص الضريبه، حتى هو ملزوم باش تكون عنده لاسيغونس، حتى هو ملزوم باش يتعامل مع الابناك. عاود دخلت البنكه في هاد الامور. هي تدخل البنكه عاود ها التيريس ها المشاكل. ايوا بدينا لونتربرونور جا قال لك بسم الله. بسم الله تيبدا معاك تراكس تيحفر لك لاكاب. ها ان كور دو ميتيي كي ا كومونسي. دوزيامون لو ماسون. لو ماسون تيدخل يبني ولكن تيخصو الحديد، تيخصو السيما، تيخصو الرمله، تيخصو الكاياس، تيخصو الغراندري. وهاد المواد كلها تتخلص عليها 20% ديال لا تاكس ديال لا تي دي ا. القيمه
لا تي في ا 20%. دونك إلا جينا نلخصو تنقولوا عمارة اللي تتقام ب 500 مليون خصك تزول منها 20% اللي خدات الدولة قبل ما تعرفها ولا تتكلم معاها، خداتها في البني 20%، 50 في 50 هي 100 مليون. هذيك العمارة اللي تقامت عليك أنت ب 500 مليون، هاد الدولة خدات فيها 100 مليون ابتداء. هذا كله سي دو تريزور. Mettez-vous dans la tête, quand vous voyez un immeuble monter dans un quartier, عارف بأن الدولة رابحة مزيان، ولا كومين أوربان ولا رورال رابحة مزيان. خليو الناس يخدموا يا صاحبي. علاش؟ لأنه غادي يدخلوا، شكون اللي غادي يخدم دابا هذيك الساعة؟ غادي يدخل يخدم البناي ورباعته اللي غادي يعاونوه. ذاك البناي يعاود كاين الكوفراجيست، كاين مول الطوب، كاين مول البغيك، كاين مول المرطوب. ماشي ان سول كور دو ميتي فيهم، كاين متفرقين وكل واحد تخدم المترو وكل واحد تخدم على عائله. بمجرد ما تيبدا البناء تيجي مول الضو تيدير كبلي تويو، ها مول الضو عاود عنده عائلته، عنده المهندسين ديالو، عنده اي تيبدا يخدم مول الضو تيدخل مول الماء، عاود تيدخل مول الالومنيوم، عاود تيدخل مول الخشب. وهادو كلهم دي كور دو ميتي كي اكزيست او ماروك وكلهم عايشين ديغيغ سيت ايموبل. هذاك ليموبل اللي مقيوم ب 500 مليون كون متيقن بانه هاد الناس كلهم تمتعوا مع راسهم وتيخلص هذاك السيد اللي تيبني العماره ديالو. مول التليفون، مول الماء، مول الالومنيوم، مول ليطونشيتي، مول الزليج، وعاد مول الصباغه، وعاد تيخرج لك لا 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 مول الحديد اللي غادي يدير لك les fenêtres de sécurité ou les rideaux. C'est énorme. C'est une opération, quand vous la voyez dans une région, la région elle se porte bien, la commune se porte bien. Je vous le garantis, la commune urbaine, l'agence urbaine se porte très bien. هذاك اللي ناضي يبني داك العمارة هو مشات له تما بين 20 و 30% ديال الضريبة اللي ما بايناش كاع نهائيا. ومني يوجدوا داك الشيء عاد غادي يدخل لا كونسيرفاسيون فونسيير وعاد يخلص التجزئه بور افوار لي تيتر فونسيير وعاد يقول بسم الله غادي نبيع. Voilà mon rêve aujourd'hui. J'ai rêvé avec vous, n'est-ce pas? Et j'espère que vous avez compris que c'est complexe. Ça fait rêver. Perrette et le potolet pour ceux qui connaissent. يمكن تبني وتهرس تاخذ داك الشيء البنكه، يمكن تبني وتربح. Et le mobilier, il fait comme ça. Alors, messieurs les Marocains et les Marocaines, pour ceux qui pensent construire ou acheter un appartement, sachez ces étapes, elles sont dures et douloureuses à réaliser. Il faut avoir de l'expérience, de la patience et les moyens certainement pour arriver à bout de ce projet. Sinon, vous coulez. Alors, Marocains et Marocaines, réveillez-vous parce que le Maroc est en marche et que je crois à mon Maroc et que je dis vive le Maroc!